صباح الخير الناس الكل. نلموا بعضنا شويه. باهي، خلينا نعطيكم update. الناس الكل تسال على صحتي معناتها بعد اللقاح نتاع اللي خذيته اول البارح، و باش نحاول باش نكون صريح ياسر ياسر ياسر. معناتها احنا ديما نحكي كان بصراحة ومانيش باش نخبي، وربي شاهد شنو باش نقول، فهمت؟ باش نكون ياسر صريح معاكم. استنى، خلينا نزيدوا نلموا رواحنا بعضنا شويه. بارتاجيو الفيديو، خليه يوصل للعباد، maximum العباد. يعطيكم الصحة على المساجات، الناس الكل تسأل: محمد لاباس بعد ال vaccin؟ كملت ال deuxième boost، معناتها الجرعة الثانية كملتها، كيفاش تحس في روحك؟ كيفاش شنو المضاعفات؟ ياسر سؤالات ياسر سؤالات. يعطيكم الصحة، وقلت لكم باش نكون صريح ياسر بالحق، و خاطرش احنا متعودين على الصراحه، وانا ملي بديت معاكم بصريح، وباش نكمل اليوم باش نقول لكم exactement شنو صار. ونحب نشكر العباد الكل اللي واقفة معايا، ويعطيكم الصحة انتم الكل معناتها بمساجاتكم وكل، surtout زاد دكتورة سميه من ايطاليا، يعطيها الصحه، وقفت معايا وكلمتها باش نقول لها معناتها كيفاش حسيت وكل. franchement يعطيكم الصحة الناس الكل، يعطيكم الصحة. خلينا نزيدوا نلموا شوية بعضنا. بارتاجيو الفيديو خاطرش مهم ياسر باش نقولوا توا، c'est très très important. كيما شفتوني وقت البارح، كملت الجرعة الثانية من لقاح فايزر. ياسر يسألوا علاش فايزر و Oxford vaccine معناتها خرج، علاش l'Angleterre مازالت تعطي فايزر معناتها ابنائها معناتها. وكما تفسرنا عندها stock، معناتها تحب تكملوا وبعد كما تبدا في ال Oxford vaccine. باهي، كملت انا وقت البارح ريتوني مع 3:30 نتاع العشية عملت ال vaccin. بعد 5 دقائق، entre 5 et 10 minutes، حسيت بحاجه. هذه الجرعة الثانية اللي نحكي. الجرعة الاولى كانت الحمد لله، معناتها ما عندها حتى الجرعة الاولى ما كانت حتى عندها حتى effet. معناتها قعدوا ياسر باهتين، حتى mes collègues وكل، اللي فما شكون تاثر ياسر من الجرعة الاولى. انا الحمد لله الجرعة الاولى ما كانتش عندي حتى اثر، سبحان ربي. par contre الجرعة الثانية نتاع وقت البارح حسيتها اقوى بياسر، حسيتها اقوى ياسر. ومش انا بركه، معناتها presque ال team الكل، معناتها mes collègues الكل اللي مشاو وعملوها جرعة ثانيه، حسوا معناتها فما حاجة اقوى بياسر من الجرعة الاولى، voilà. شنو صار لي؟ نحكي انا ديما راني انا خلينا ناخذ في الجرعة الثانية مش الاولانيه، voilà. شنو صار لي؟ حسيت بوجيعه في الشطر الثاني، الشطر اليسار نتاعي، فين عملت ال vaccin، اللي هي خذيت انا اخترت البقعة اليسار parce que انا je suis droit، معناتها droit، مانيش معناتها ديما الحاجة ضعيفة في بدنك هذيك فين تعمل ال vaccin. انا j'ai choisi، معناتها j'ai choisi اليسار parce que مانيش gauchiste، voilà. حسيت شوية وجيعه في وذنيه من الداخل وراسي، voilà. بعد الجرعة الثانية direct معناتها طبيب جاني، اللي واقفين فميكا، جاني وعمل لي assessment وقال لي non، ça va، voilà، حاجة جديدة دخلت لبدنك، لازم باش تكون شوية effet. بعد معناتها juste قعدت لي معناتها حكاية 2 3 minutes الوجيعه، ومن بعد الحمد لله ما الحمد لله ça va. فين بدات المشاكل؟ قلت باش نكون معاكم صريح على الاخر، وربي شاهد على ما اقول، voilà. وديما نعاود، راني بنحكي على الجرعة الثانية مش الجرعة الاولى. الجرعة الاولى ما absolument rien، معناتها تخش عليا خديت Taflu vaccine، معناتها نتاع الانفلونزا، معناتها حاجة عادية برشا. كي روحت للدار في الليل بدات المشاكل شويه. شنو؟ سخانه، بدات عندي température وشوية فشله، معناتها fatigue ياسر، وعانيت منه البارح نهار الكل. شكون معاكم صريحه، voilà. كلمت، معناتها كلمت mes collègues، كلمت طبيب زاده ثلاثة مرات في الليل. معناتها température نتاعي طلعت وكل، et c'est très normal، قالوا لي معناتها c'est très normal، تخش عليه معناتها يصيروا هذوما حتى كيما نقولوا، سامحوني، يصير هذايا حتى راهو كش تاخذ انت معناتها اللقاح نتاع الانفلونزا، اي لقاح. وشوفوا ولادنا احنا les bébés وكل، كي ياخذوا اي لقاح شنو تكون réaction نتاعهم؟ شوية سخانه، شوية fatigue، يبكي، c'est normal، فهمت؟ انا جاتني شوية قويه، peut-être معناتها حساس اكثر، الله اعلم، فهمت؟ اما هذيك اللي صار لي البارح، تعبت شويه، معناتها juste سخانه و fatigue ياسر. الحمد لله اليوم هاني كما تراو، معناتها اني برا معناتها عملت قهوتي وخرجت. اللي انا الصباح كنت معمل باش نكمل معناتها نهار اخر نكون مريض وباش يصير لي كيما البارح، mais non، معناتها I forced myself معناتها باش خرجت و كيما نقولوا فما شكون قال لي فين الماسك نتاعك؟ عندي الماسك نتاعي في جيبي، juste معناتها parce que عندي كافي نتاعي ومع وحدي، معناتها ما عنديش عباد قريبه ليا، اما normalement بال masque ما عندي، ما في جيبي، خاطر juste نحكي معاكم، je prends mon café. باهي، هذايا اللي صار، معناتها حبيت ن partager معاكم. تعبت شوية البارح، mais je me sens très très bien اليوم، و juste خاطر خوف هكا. اما كي تحكي مع الطبيب وكل يقول لك عادي، معناتها تصير الحكايات هذيا. سامحوني الحس ياسر. يقول لك voilà، يقول لك سامحوني سامحوني، l'ambulance، كما تعرفوا معناتها centre de Londres ديما هكاكا. اي كي تحكي معاهم، سامحوني، كي تحكي معاهم ديما يقول لك معناتها c'est ça، معناتها c'est normal، c'est un vaccin، حاجة جديدة دخلت لبدنك، هذاك هو اللي رانا، هذاك هو اللي كنا نستناو فيه. مرة اخرى يعطيكم الصحة الناس الكل، partagez الفيديو هذايا وهاك تراو فيا معناتها توا deuxième jour هذايا بعد ال vaccin، troisième jour. الحمد لله je me sens mieux، وان شاء الله ان شاء الله في تونس تصير la même chose، معناتها يتبناو اي لقاح، يا فايزر يا نتاع اوكسفورد، وان شاء الله يكون الشفاء، معناتها الشفاء للناس الكل. يعطيكم الصحة مرة اخرى ونهاركم زين والى اللقاء. محمد سعود من لندن، bye bye.